شعل شعل بس ولد العم حوش حوش مش قلت بس عمال نقول بس رجال C'est interdit de rentrer comme ça, s'il vous plaît, vous changez vos vêtements avant de quitter la piscine parce qu'il y a des clients ici respectueux. D'abord vous changez les vêtements et après vous venez ici, bienvenue à la piscine. Si vous ne changez pas votre vêtement, c'est impossible de rentrer à la piscine. Alors reculez s'il vous plaît, vous rentrez votre chambre, changez ce que vous avez, بدل حوايجكم بدل الحوايج وعاد جيبوا المسبح. بقول لك حاجة بقول حاسب حاسب على الطلاق نخش احنا بلدنا متنامة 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 على الطلاق نخش يعني نخش اضرب يا ولد وسلام لولاد البلد الجدعان. احنا ولاد متنامة احنا ولاد ابو الغيط اللي فاكر ايام يضرب دماغه في الحيط. احنا ولاد المعادي عالكورنيش عادي والبياع بينادي ابو حلاواتين. احنا ولاد متنامة ده احنا ولاد ابو الغيط اللي فاكر ايام يضرب دماغه في الحيط. احنا اسكندرانية احلى واجدع ناس يعني الابراهيمية والمرسى ابو العباس. متنامة ده احنا ولاد ابو الغيط اللي واخدها ياما يضرب دماغه في الحيط. احنا عيال اسواني جو جميل ومناخ ناكل البامية بضاني والقلقاس بفراخ. احنا ولاد متنامة احنا ولاد ابو الغيط ولا اللي فاكرها ياما يضرب دماغه في الحيط. شوف البورسعيدية شوف الشباب العصري كل الرجولة اللي هي يعني النادي المصري. الاهلي ابو تريكة العون يا متعب بركات يا جمعة متنامة احنا ولاد ابو الغيط اللي واخدها ياما يضرب دماغه في الحيط. شبرا بقولها ببق كلنا فيها اخوات وبمس على الدق وعلى بين السرايات. يلا واحد